ثانيا راح نشوفو لا سيميتري سيلندريك. دونك راح نديو عندنا ان فيل خيط هكايا، راح تكون هنايا راح يكون لاندا يونيفورم بيان سور، بحيث لاندا هادي تساوي دي كيو على دي ال. دي ال هو هذا الجزء الصغير هذايا. لي شارج موزعين بطريقة منتظمة، عندنا ديستريبيسيون كونتينيو لينيير تاع لي شارج. نحاولو نلقاو الشون او واش يساوي هنا ولا هنا ولا في اي ريجيون في ليسباس. اذا واش نديرو؟ دوكا نخدمو التيورام دو غوس. لو فلو يساوي لانتيغرال سور اون سيرفاس فيرمي لا سيرفاس دو غوس او دي اس اللي يساوي كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. دونك لازمنا اون سيرفاس دو غوس، سيرفاس ايماجينير. هنا لا سيرفاس لي راح نرسموها ماش راح نرسمو سفير، سفير ما يساعدناش. هنا لي تساعدنا افضل هي سيلندر، هذا هو اللي حيساعدنا افضل. دونك عندنا سيلندر، لازمنا نرسمو رسم افضل. عفوا دونك عندي هنايا هكايا هكا، دونك هادي سيلندر هكا، والخيط يجوز من الداخل هكايا، وهذا الخيط من عندي لاندا. اذا نرسم او كيفاش يجي هنا. لو كان نشوف لما نجي في النص، في النص تاع الخيط هذا، مثلا الخيط هذا هو الطول ديالو، لو كان نجي في النص نشوف بلي لما ناخد الشحنة هنا مثلا هنايا راح تطبق ليه شون يجي هكا، وهذه راح تطبق شون يجي تاني هكا. لما نجمعهم راح يجي الشون او هكا. ولكن اذا ما جيتش في النص دونك ما نقدرش نقول او يجي دائما في هذا الاتجاه. ولكن اذا كان الخيط هذايا انفيني غير منتهي، واش معناه؟ معناه لما نجي في اي نقطة عندي ما لا نهاية منها وعندي ما لا نهاية منها، معناتها دائما راني في النص. اذا او دائما راح يكون في هذا الاتجاه. لما نفرض لاندا موجب ولا راح يكون منا صديق، يعني وين نكون. نفس الشيء لهنا، او دائما يكون في هذا الاتجاه هكايا. هنا تاني او دائما يكون هكا، يعني عندي او منتظم. الآن لما نرسم او تيورام دو غوس لازمني أيضا نرسم دي اس. دونك دي اس هو دايما يجي لبرا، دونك عندي دي اس لهنايا، هنا أيضا تاني. دونك دي اس دايما يجي لبرا من هذا الجانب. هذه المساحة دونك يجي عمودي عليها تاني، نسميوه دي اس هذا شعاع. هذه أيضا دي اس دو نسميوها شعاع. ونجو نحسبو لو فلو. إذا لو فلو يساوي دونك عندي هنايا لو كان نشوفو عندي 3 لي سيرفاس. إذا نقدر نقول بلي هنا عندنا او دي اس ان بلوس او دي اس دو بلوس او دي اس. هادي نسميها دي اس لاتيرال، لا سيرفاس لاتيرال نسميها ال. دونك هنا نلاحظو بأنو الاو دي اس ان متعامدين، او دي اس دو متعامدين. برودوي سكالير تاع زوج أشياء متعامدين معدوم. إذا هذا راح يروح بالصفر وهذا راح يروح بالصفر. إذا يبقى لي او دي اس ال يساوي، دونك هنايا راح يكون برودوي سكالير. دونك راح يكون الطاولة تاع او في الطاولة تاع دي اس ال الزاوية في كوسينوس الزاوية المحصورة ما بيناتهم. راني نشوف أنهم نفس الاتجاه. إذا الزاوية صفر، كوسينوس ديالها واحد. دونك طرح يساوي او يخرج خارج الانتجرال دي اس ال. إذا لو فلو يساوي او فوا اس ال. لا سيرفاس لاتيرال هذه تاع الأسطوانة واش تساوي؟ تساوي المحيط اللي هو نديو هذا نصف القطر نسميوه ار بوتيت ار. دونك هي او، دونك المساحة هي دو بي ار مضروبة في الارتفاع. عفوا المحيط هو دو بي ار مضروب في الارتفاع، هذا نسميوه اش اللي هو الطول تاع الخيط هذايا.
2 بي ار اش هي مساحة الأسطوانة لا سيرفاس لاتيرال، بلا ما نحسبو هاد المساحة والمساحة التحتانية. هذا القانون يقول لي يساوي كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. نعاود نولي لامدا واش يساوي، هي دي كيو على دي ال. إذا دي كيو يساوي لامدا دي ال. لما نواسي الانتيغرال باش نصيب كيو اللي هو الداخل كامل، اللي راهو الداخل هذا داخل الخيط، نصيب لامدا فوا ال الطول تاع الخيط واللي سميناه اش. هنا الانتيغرال تاع دي ال هو ال والطول تاع الخيط هو اش. إذا هذا يساوي لامدا اش على إبسيلون زيرو. دونك منا ومنا راح نخرج انو او يساوي، اذا الاش هذا راح يروح مع الاش ونصيب لامدا قسمة إبسيلون زيرو دو بي ار. اذا هذه هي عبارة الشون إلكتريك. شوفوا بأنه باستخدام تيورم دو غوس العبارة تاع لو شون إلكتريك جات بالخف، يعني حوالي 4 سطور ولا قدرنا نلقاو العبارة. لو كان حبينا نديروها باستخدام لي زانتيغرال، يعني باستخدام لا ديستريبيسيون كونتينيو، يعني نديرو الانتيغرال تاع دي او يساوي او يساوي الانتيغرال تاع كا دو كي، راح تكون صعيبة شوية. المثال الثاني اللي راح نديروه هو لما يكون عندي سيلندر انفيني. هذا هو المثال اللي راح نديروه. عندي سيلندر انفيني، يعني هنايا راح تكون هذه انفيني كيما الخيط انفيني. دونك باش نحسبو لو شون او نكتب تيورم دو غوس، سيرفاس دو غوس او دي اس يساوي كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. دونك لازم لي نرسم اون سيرفاس ايماجينير بيسك عندي سيلندر لهنا. دوك لا سيميتري سيلندريك راح نرسم اون اوتر سيلندر. هنايا راح نرسم، نبدا بلا ريجيون لي لداخل. دونك هذه هي لا سيلندر اللي حنرسمها. سيغما هنا راح نديها موجبة لأنه التوزع تاع لي شارج راح يكون في السطح تاع هاد لا سيلندر. دونك سيغما موجبة. لو شون او راح يكون للداخل. علاش راح يكون للداخل؟ لأنه هنا لي شارج راهم موجبين والشون او يكون في هذا الاتجاه. دي اس هو شعاع دايما يكون عمودي على السطح وخارج، بوك يجي خارج ماشي داخل. لما هذا دي اس لاتيرال، هنا عندي دي اس اخر دي اس نسميه، وهنا عندي ايضا دي اس 2. والشون او دايما راح يكون في هذا الاتجاه دايما. دونك واش يساوي؟ عندي 3، عندي او دي اس 1 او دي اس 1 بلس او دي اس 2 بلس او دي اس لاتيرال. دونك تاع لا سيرفاس لاتيرال هذه لهنايا. دايما لا سيرفاس دو غوس، لا سيرفاس دو غوس يساوي. دونك بما انه الاو راه في هذا الاتجاه ودي اس ان للفوق دوك متعامدين، اذا هذه تروح للصفر. نفس الشيء بالنسبه لهذه تروح للصفر، تبقى لي هذه او دي اس متعاكسين في الاتجاه، متوازيين ولكن متعاكسين في الاتجاه. اذا حتصبح عندي ناقص او اس لاتيرال، يعني درتها مباشره. تقدروا توليو الفيديو اللي قبله باش تشوفوا كيفاش درت هاد، كيفاش خرج من الانتيغرال هذا. يساوي ناقص او لا سيرفاس لاتيرال، هي لا سيرفاس لاتيرال تاع هاد لا سيرفاس الصغير، هاد الاسطوانه هادية نصف قطرين، نصف قطر لهنا نديوه بوتيت ار. دونك يولي عندي 2 بي ار والاش هو الارتفاع. هذا يساوي كيو انتيريور، مكاش كيو لداخل اذا صفر. اذا مباشرة او يساوي صفر. دونك صفر على إبسيلون زيرو صفر، ونلقاو او يساوي صفر. في الحالة وين لا سيرفاس لاتيرال راهي خارج، هنا عفوا هنا هاد لو بوتيت ار هذا راح يكون اصغر من ار. ار هي تاع ار هو هاد نصف القطر تاع هاد الاسطوانه اللي فيها لي شارج. في الحاله وين نكونوا خارج، وين بوتيت ار راح يكون كبير على كونت ار،
بنفس الطريقة نابليكيو التيورام. هاد الشي ما يتبدلش. دوك راح تروح هادي بالصفر، هاد تروح هادي بالصفر، يبقى لي فقط هاد الانتيغرال او دي اس لاتيرال واش يساوي. هنا بما ان هادو الشحن موجبين الاو راح يروح لبرا، دي اس تاني راح يروح لبرا، دوك نفس الاتجاه، اذا ما كاش اشارة ناقص. دوك يعطيني او اس لاتيرال ويساوي او دو بي ار اش. هذا يساوي كيو انتيريور على إبسيلون زيرو. دونك كيو انتيريور هو نديرها هنا، بون نكتبوها معليش وحدها. دونك سيغما يساوي دي كيو على دي اس، دي كيو يساوي سيغما دي اس. كي ندير الانتيغرال راح نصيب كيو يساوي سيغما اس، و اس لهنا راح تكون تساوي يعني نفس الشيء الأسطوانة، مساحتها الأسطوانة فقط، ماشي بوتيتير وإنما غونتير. دوك نصف قطر تاع هاد الأسطوانة الزرقاء. دوك تولي لهنايا تساوي سيغما دو بي غونتير والارتفاع اش. دوك نعوض كيو لهنايا راح نصيب دوك او دو بي ار اش يساوي إبسيلون زيرو سيغما دو بي غونتير اش. دو بي اش راح يروح مع دو بي اش لهنايا، ونصيب او يساوي سيغما ار على إبسيلون زيرو بوتيت ار. فقط ملاحظة لهنا راني فرضت انو لي شارج ما راهمش لهنا، هنا ما كاش لي شارج، هنا لي شارج فقط على لا سيرفاس لاتيرال.